السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صلى الله عليه وسلم. مرحبا بكم متابعينا الكرام في قناتكم مدرسة الناجح. اليوم إن شاء الله نشوف معكم ليكزيرسيس 27 لاباج 16. هذا يونيفيرس بلس مات 3 اني كوليج. الوغ بالنسبة ليكزيرسيس عندنا تعبير او جيكري l'expression عندنا 2x plus 1 facteur de 3x moins 2. alors هنايا المطلوب عندنا في هذا التمرين هذا عندنا 3 كيستيون، عندنا A و B و C في لاباج الاخرى. alors pour A calculer la valeur de E lorsque x égale à 1. دابا هاد E غنعوضو كما يبان لينا شي x غنعوضوه بواحد، نعوضوه x يقال واحد. اذا هنا غتكون عندي 2 مضروبه في واحد زائد واحد هادي عامل 3 مضروبه في واحد ناقص 2 كتعطيني جوج في واحد راه هي جوج زائد واحد 3 مضروبه هنا عندي 3 في واحد 3 ناقص جوج غتعطيني واحد. إذن هنا إيكال 3. كنكتب شويه مال حيت عندي هادشي شويه معكش. المهم هادي غتعطيكم 3 وهنا غتعطيكم واحد. 3 في واحد 3. هذا بالنسبه لا كيسيون A. بالنسبه لا كيسيون B المطلوب ديفلوبي بو ريدوير ليكسبرسيون او. المطلوب هو النشرو من بعد نبسطو تعبير او من 3x ناقص واحد ناقص 2. الوغ غنحاول ندير السيبوره ونجي لهاد لاباج هادي اللي فيها لا سويت ديال ليكزيرسيس. سمحوا لي. اذا هنايا غنكمل. عندنا 2x plus 1 facteur de 2x moins 2. غنشر 2x plus x غتعطيني 6x أس 2. هنا 2x في ناقص 2 غتعطيني 4x. 3 مضروبه في x غتعطيني زائد 3x. 1 مضروبه في ناقص 2 غتعطيني ناقص 2. الوغ هنايا غنحاول نبسط كيف مطلوب في السؤال. 6x أس 2 هنا عندنا ناقص 4x زائد 3x غتعطيني ناقص x ناقص 2. اذا هنا ما يمكنش انا مازال نبسط حيت هنا عندنا درجه جوج هنا درجه واحد وهنا درجه صفر. نتمنى يكون واضح وباين، ما يمكنش مازال نبسط. الوغ بالنسبه لا كيسيون سي نكتب سي. je vais la question en remplaçant x par 1 dans l'expression obtenue. يعني في هاد l'expression اللي لقينا هذا غنعوضو x بواحد. on doit trouver la même valeur que a. la valeur qu'on a trouvé dans a هي هادي. هذا راه هو هذا هو لا كيسيون a غير ما كتبتوش، وهذه هي لا valeur qu'on a obtenue. الوغ هنايا بالنسبه للسي خصنا نلقاو 3. je lis la suite d'exercice ou bien de la question et sur le cas sinon chercher l'erreur. الا ما لقيناش هاد 3 هادي اللي لقينا في لا كيسيون ا غنقلبوا على ليغور، يعني غنرجعوا نعاودوا هاد العمليه هادي باش نعرفوا الغلط فين كاين ولا نعاودوا هادي ونشوفوا الغلط فين كاين. المهم راه خصنا الا عوضنا هاد ليكسبرسيون بواحد يعني x اللي عوضناه في واحد خصنا نلقاو 3 سينو راه كاين ليغور. حنا نشوف. نتمنى تكونوا متابعين معايا وفهمتوا شنو كندير. الوغ غندير 6 في هاد x غنعوضو بواحد س واحد ناقص واحد ناقص 2. فهمت بلي x غنعوضوها بواحد ساهل. اذا 6 مضروبه في واحد على بويسونس 1 واحد لو بويسونس 2 راه هي واحد نضربو في واحد هنا غتعطيني 6 ناقص واحد ناقص 2 اللي غتعطيني 6 ناقص 3 اللي غتساوي 3.
Alors on a trouvé la même résultat de la question A. عندنا 3. نتمنى يكون ليكزيرسيس باين وواضح. هذا فيما يخص ليكزيرسيس 27 لاباج 16. الا عجبكم المحتوى ديال القناه شجعوني واشتركوا في القناه، وشاركوا مع الاصدقاء ديالكم والعائله الكريمه، وخليو جيم لا فيديو. دام لكم العلم والخير والبركه. استودعكم الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.